على من مردنا لا نبه جمالا طهر بينا ضمن الغزالة أحمد محمد عبد اللي صلي يربح ويسعى يوم القيامة من الحوض يورد من النار يبعد وفي القبر زاده يحسن سؤالا حسن جامع يا سيد الرسلنا فيك طامع والدمع حامع من فوق خدا يا عام الظلالة صلوا على صاحب النور يا سبي مختار عربي صلاة النبي فيها يزول كربي صلاة النبي فيها يزول كربي يا أكرم الخلق ناليك هربي من ثقل ذنبي وفي القبر يدينا قر العدالة الله يا خير الورى ما دام حكم الشرع والإيمان يا أيها العبد المسيء الجاني أو ما علمت بأن عمرك فاني وإذا ملكت ما جميع ما في الأرض ما ترحل سوى بالقطن والكتان أتظن أنك دائم ومخلد والموت محتوم على كل إنسان وإلى متى يا غافلا والأمر قد ولى ولاح الشيب في الأذغان يا أيها المغرور في غفلاتي ضيعت عمرك في مدى العصيان فانهض وتب واندم على ما قد مضى واندب كما ندب المسيء الجاني وابسط يديك بذلة وتخضع فعسى الكريم يجود بالغفران واسأله بالهادي الحبيب محمد خير الورى المختار من عدنان من خص بالتقريب حبا والرضا وحباه مولاه بسمع مثاني صلى عليك الله ربي دائما ما دام حكم الشرع والإيمان وفي القبر بيدنا أقرع عقودي تحت اللحود يفتح عيوني ونلقى شهودي خير النبي جيرنا من الصهود ماك أهل جودي غزني تخبل صافي خبالا على من نور جمالا باب جمالا طالبينا ضمن غزالا صلوا على
تبيع الخرايا يا سيد الرسلي ذلك شاير وين بات طاير من ثقل ذنبي جماري شعالة مسك الزمان يوما بضيمه فنادي آياتي جاني واحد العصر أغثني فقد ضاق الزمان بأهله فيأتيك بالإلطاف من معظم الأمر ويكشف عنك كل الكرب بهمة علت فوق أفلاك السماوات والبحر ويأتيك بالخيرات من كل جانب ويكشف عنك الكرب في البر والبحر يا غوث أحمد عنك منام يا سيد دامي لا فيك نرجع عطش الظامي ويا نجلطة بدر التمام يا بحر طامي مطبوط بمكتوم غوث العمالة الذي يدعوها أنا سيدي دعوتك مضطرا وأنت سميع وحققت يأسي من سواك لفقره وجئتك محتاجا فكيف أضيع وناديت والآمال فيك قوية وقلبي من درب الذنوب وجيع وفي عملي سقم وعلمي شهوة وفي الصدر روع للحساب مروع أتطردني عن باب فضلك سيدي وروضك للعافي الفقير مريع فكيف يرى ظني لديك مخيبا وعندي على طردي إليك رجوع وهل لي من مولى سواك أرومه تعاليت وصلي من سواك قطيع وأي نوال غير فضلك يرتجى وأي حما إلا حماك منيع لئن حجبتني عن نوالك زلة تلذت لها مني حشا وضلوع وأخلدني منها إلى الأرض شهوة وقهقرني وجد بها وولوع فما بيدي حول ولا لي حيلة سوى أنني نحو الدعاء سريع بإذنك توفيقي وفضلك واسع إذا لم توفقني فكيف أطيع أسوف بالإقلاع قلبا مقلبا وعالم حلم منك فيك طموع وقد صدني عن ذاك قلب مغفل له كل يوم في هواه وقوع عسى أثر العصيان بالذنب يمتحي ولله في أهل الرجاء صنيع فكم ساعة وافت على حين شدة وقد يرتجى بعد الغروب طلوع يا غوث أحمد عنك عدادنا باغي النادي يا خير بجدك شفيع العباد يا خير بجدك شفيع عبادي
حراك يا بلق مراني والقل زادي حراك بساير حوش ملا بحر الحقيقة يا خير بجادك شفيع الخريقة أراني من الفقر كاتب وثيقة فيك وبرضيقة حموني من الذنب عاد وثيقة أني أتيتك ناصحا ونذيرا أرحل إلى القطب الذي طلبت قلوب العاشقين منه كثيرا وبلغ لي منه كلاما طيبا وعطيرا وقل السلام عليك يا قطب البهاء ويا من أتيت للناس بشيرا يا مولا خلق محي العظام بلغ سلامي إلى نبينا بدر التمام إلى نبينا بدر التمام ويشفع إلينا يوم الزحام من سطحامي نحن طلبنا ومنك كمالا